علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. يولد الإنسان من بطن أمه لا يعلم شيئا، والله تعالى يفيض بالعلم على من يشاء وييسر العلم لمن شاء. العلم نوعان: علم ممدوح وعلم مذموم، فعليكم بعلم الدين. علم الدين حياة الإسلام، به تعرف النجاة يوم القيامة، به تعرف الحلال والحرام والخير والشر، فعليكم بالعلم من الثقات.